صباح الخير يا مدام. بقى كده حضرتك تقفل الباب في وشي. انت نسيت ان جوزك رجع ومش ممكن يستمر الحال زي الاول؟ انا نفسي مش عايزه كده، ولازم نشوف لنا حل في الوضع. انا ما اقدرش على الحاله دي، احب راجل واتجوز راجل تاني. وهتعملي ايه؟ ده جوزك الشرعي. دلوقتي بقى جوزي الشرعي وما فكرتنيش بالحكايه دي من الاول ليه؟ من يوم الحادثه اتغيرت فيا حاجات كتير قوي، اصبحت احس ان اسات للراجل اللي استأمني وعاملني زي ابنه. يا سلام على الشعور المرهف. يكونوش الدكاتره بدل ما ينقلوا دمك لمظهر غلطوا ونقلوا لك دم مظهر اللي سبب لك الحساسيه دي كلها. انا مستعد اعترف له بكل شيء عشان اريح ضميري. مش هيصدقك عشان بيحبني ومش عايز يخسرني، وهيطردك من هنا زي الكلب. يبقى ماليش قعد هنا، انا ماشي ولوحدي. مش هتقدر تخطي خطوه واحده من هنا من غيري يا جدع. انت لاسي انه البوليس لسه بيدور على حرامي المجوهرات يا حبيبي. انت هنا تحت رحمتي وعلى مزاجي، يا اما سيدي وتاج راسي يا اما خدامي، اختار لك خيره يا حبيبي. كفايه، الخدام روحه بقت في مناخيره، الخدام سايبلك البيت وماشي. واطي مالك يا رمزي؟ ايه الخناقه دي؟ اسال المدام ان كانت عايزه تقولك. ليه يا سلمى بتجرحي شعور رمزي؟ حقك عليا يا ابني، ما تسيبناش، دي سلمى بتعزك قوي صدقني، هي لسانها طويل شويه لكن عشريه. رايح اسطنبول؟ ايوه اتفضل اطلع. ابي رمزي رايح فين؟ انا ماشي يا نجلة. يعني كنت بتضحك عليا؟ مش وعدتني انك مش هتسيبني ابدا؟ ها يعني الحق عليا، انا اللي صدقت وصدقت انك مخلص وقلت لنفسي خلاص لقيت فارس احلام. هتطلع ولا نمشي؟ كنت فاكر انك هتهزني مش كده يا اخي ولا شنبك. كنت عارفه انك هترجع تاني. ايه اللي رجعك، الخوف ولا الحب؟ صدقيني مش الخوف اللي رجعني، يعني الحب. مش كده يا رمزي؟ طمنتني. خلاص يا حبيبي مش هنستغنى عن بعض ابدا. جرسون هات لنا ازازه عرق اظان للباشمهندس. حاضر، ازازه عرق للباشمهندس. حاضر، ازازة عرق قزان للباش مهندس. بعد الحادثة دي تخلي بالك من صحتك، تشتغل قليل وما تشربش كتير. انا نويت خلاص اطلع على المعاش، البركة في الشباب يقعدوا مطرح العواجيز، ولا ايه رأيك يا ابني يا رمزي؟ ما تجيبولنا ازازة نبيت تانية حلاوة السلامة. حاضر. ازازة نبيت تانية للدكتور. حاضر، ازازة نبيد للدكتور. ايه رأيك نبني دور فوق؟ يبقى تبذير بدون داعي، احنا بيتنا مكفينا وزيادة. انا عايز اريح الولاد وابني لهم شقة مخصوص. انت ناوي تجوز نجلة ولا ايه؟ ايوه عايز افرح بيها. وهتجوزها لمين؟ لرمزي طبعا، ودي حاجة تغيب عنك. انا عايز ابطل شغل وما يبقاش ورايا الا انت يا روحي بس. انت يا راجل بتخطرف، ازاي توطي راسك وتجوز بنتك لخدامك؟ ايه ادي اللي مالكيش حق فيها، رمز زي ابني. قولي، هو خطب منك البنت؟ من غير ما يخطب، انا راجل كل نظر والاتنين لايقين لبعض، من ساعه ما سابنا شاورت له بصباعها رجع على طول.
خيبتك مش على حد يا مظهر. ترمي بنتك وحالك ومالك لواد جاي من الشارع محدش يعرف له اصل ولا فصل. رمزي جدع وابن حلال. كلمة ورد غطاها يا مظهر. الجواز ده مش ممكن يتم طول ما انا على ذمتك. انا بدور على صالح البنت. ان كنت عايز تبيعها برخص التراب انا اللي حقف بوشك. شايف عملت فيا ايه؟ وهتنغش بالناس يا ابو قلب طيب. شوف شوف قلبي حينط من مطرحه. طمني بالك يا حبيبتي، نجلة لسه عيلة صغيرة، ولما تبقى على وش جواز يبقى يحلها ربنا. هاتي بوسة بقى. وبعد ما نطيت في البحر ومسكوك الحرامية حصل ايه؟ كسرنا الحاجز بتاع البوليس بالعربية وجرينا. يا سلام. وبعدين البوليس جري ورانا، نطيت من العربية بالشنطة وجيت على هنا. طب وفين المجوهرات؟ وريها لي فرحني. ضاعت، اخدوها مني. الله، حدوتة لذيذة بشكل. انا بكلمك جد. وانا مش مصدقك، وعارفة انك بتقلي في الحكاية دي علشان محبكش. بس على فكرة انت مش بتعرف تكذب، اصلك شريف. نجلة انت ليه مش عايزة تصدقيني؟ احلف لك بيه ان لص ومغامر وجيمس بوند كمان. لكن عجبني. تصبح على خير يا حرامي. احكي لك على فزوره. في يوم من ذات الايام عرفت شاب حليوة كان موعود بكنز على الارض، لكن يا خساره كان طماع شاب للسما ونزل على جدور رقبته. عرفت يبقى مين؟ قصدك ايه؟ قصدي انكشف ملعوبك يا استاذ. عايز تتجوز نجله وتلها في الورثه كلها وتسيبني؟ ده بعدك. نجله فين وانا فين؟ فرق السما من الارض. يا غشاش يا ضلالي، تحب اقول لمظهر جوزي انه هيجوز نجله بنته لشيخ منصر؟ اخرسي، لو جبت سيرة نجلة على لسانك هقطعه، فاهمة؟ نجلة فيها ايه المفعوصة دي؟ فيها ايه احسن مني يا رمزي؟ يعني ما قلت ليش؟ سكت ليه؟ غطي نفسك وخرجي بقى. مش حطول نجلة طول ما انا على وش الدنيا، فاهم بقول ايه؟ وحترجع لي زاحف على ايديك ورجليك. انت اتولدت مغامر يا رمزي، وحتعيش مغامر. احنا الاثنين من دينا واحدة، كل واحد منا بيكمل التاني. احنا ملناش غير بعض يا رمزي. انت ما بتحبيش الا نفسك والفلوس. ما تقدرش تتصور قد ايه ممكن اعمل في سبيل حبي. ان كنت خايف تساعدني عشان اخلص من مظهر، انا هتصرف لوحدي. يرضيك ده يا حبيبي. غطي نفسك. امشي خروجي، ربنا يسامحك. لما يبقى عندي فلوس هتجري ورايا زي الكلب. Thank you.
سلمى! مش هتدعكي لي ظهري يا روح قلبي؟ سلمى! أنا مش شايف حاجة يا سلمى! أنا مش شايف حاجة!